لقد تلف صندوق المحرك الأمامي. هل ساعدتني وألقيت عليه أنا نظرة؟ هنا لمساعدتك. قم بشحن البطء. اختر السائل الصحيح لسكبه في الصندوق. دع الترس يدور. أنت حقاً رائع. أنت حقاً رائع. أنت حقاً رائع. سيارتي لا يوجد بها زيت. هلّا ألقيت عليها نظرة؟ لا تقلق، أنا هنا لمساعدتك. تعال نلقي نظرة على خزان الوقود. غير صحيح. فكر مرة أخرى على الأنبوب لكي يعود إلى مكانه الصحيح. أنت حقاً رائع. لقد تم إصلاح الأنبوب. هيا بنا نزود السيارة بالوقود. لقد تلف إطار سيارتي. هل ساعدتني من فضلك؟ لا عليك، سوف أعمل كل شيء لك. اسحب المقبض وارفع السيارة. قم بفك المسمار. قم بربط المسمار. قم بضخ الهواء داخل الإطار. لقد ارتطمت سيارتي وتعرضت للخدش. ورشة إصلاح السيارة. لقد ارتطمت سيارتي وتعرضت للخدش. هل ساعدتني في إصلاحها؟ لا عليك، سوف أعمل كل شيء لك. قم بإخراج كل الأشياء أولاً. حرك اللوحة واسحبها إلى مكانها الصحيح. هيا نقم بطلاء السيارة بطلاء جميل.
سيارتي غير مرتبة من الداخل. هل ساعدتني من فضلك؟ حسناً، اتركها لي. قم بتنظيف القمامة. هيا نقم بتنظيف مكيف السيارة. قم بضخ بعض الهواء النظيف. واو، حقا رائحته ذكية. هيا نقم بتذويق السيارة. سيارتي متسخة جدا. هل ساعدتني في تنظيفها؟ حسناً، اتركها لي. قم بتنظيف البكتيريا في جسم السيارة. قم برش السيارة بالرغوة المنظفة. قم برش السيارة بالمياه. قم بتجفيف السيارة. هل ساعدتني في تذويق سيارتي؟ لا عليك، سوف أعمل كل شيء لك. ورشة إصلاح السيارة. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the van. Legacies. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's